وفين مرحبا بكم فيديو جديده، بيزنس جديد، ادفايس جديده. خليكم معايا. السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معكم امير رمال في فيديو جديده، في نصائح جديده وفي بيزنس جديد. الفيديو اللي فات عجبتكم بزاف الهضره على ديجيتال برودكت، وبغيتو تعرفوا اكثر تفاصيل وكيفاش هذا الميدان داير، شنو هما احسن المنتوجات اللي ممكن نبيعوا وفين نلقاوهم وفين نبيعوهم وكيفاش نجيبوا الكليان ديالو وشنو اللي خاصنا نحضيو راسنا منه في هذا الميدان ديال الديجيتال برودكت. قبل ما ندخلوا في التفصيل بغيت نقول لكم هذا الفيديو اللي سبونسوريزي باغ اي اوتوكوبي. كيف ديما هذا الجروب تيعاونك يدخلك التداول لما كانش عندك الوقت، كنتي كتقرا، كنتي خدام، عندك عائله المهم، ما عندكش الوقت باش دير تداول يعني مانيوال بوحدك. هما كيتكلفوا لك بكل شيء، كيتكلفوا لك الكونت ديالك، هما كيتداولوا فيه، طلع عليهم مزيانين. دونك ممكن تعرفوا اكثر التفاصيل في لو لين اللي غنخليكم هنايا. هضروا مع السيبور، هو غيفسر لكم كل شيء. و او ميم طون راه فتحت واحد القناه جديده، غنحاول غير توصل 1000 ابوني، غادي نبدا نحط فيها دي فيديو بلو تكنيك على كيفاش تتعلم التداول. غنخليها لكم حتى هي هنايا، دخلوا تابوناو فيها، و اون فوا توصل 1000 ابوني ان شاء الله غادي نبدا نلونسي لي فيديو بلو تكنيك. الوغ دابا نرجعوا للموضوع ديالنا اللي هو ديجيتال برودكت. تقول لي امير شنو هو ديجيتال برودكت؟ بالنسبه للناس اللي تعرفوه عطيونا سميتو التجربه ديالكم في هذا الميدان هذا، وشنو هما المنتوجات اللي كنتو ديجا بعتو وساليتو فيهم في لي كومونتير. بالنسبه للناس اللي ما تعرفوش خليكم معايا، غادي نفسر لكم كل شيء دو ا زد غير تهنا. الوغ ديجيتال برودكت هو برودكت غير ملموس، ما كيحتاجش تخزين، ما كيحتاجش ستوكاج عندك مثلا في ستوك ولا في الدار ولا في هذا. كلشي تيكون عندك في البيانات، المهم هما واحد الداتا، يعني بيانات تيكونوا عندك في البيسي ولا في التليفون ولا هذا. قربني اكثر شنو، عطيني مثال ديال ديجيتال برودكت. نقدر نقول لك مثلا بحال لا سويت مايكروسوفت اوفيس، داكشي اللي فيه الوورد، الاكسل، اتسيتيرا. كاين تيكراكي الويندوز حتى هو تيبيعو. كاين تيبيع لك لي سويت مثلا ديال ادوب فوتوشوب، ادوب بريمير، ادوب إليستراتور. المهم كاين بزاف تيبيعهم لك. كاين حوايج اخرين اللي شويه إليغال، كتلقى سورتو شنو هو اللي كيبيعهم اكثر، لي كونت نتفليكس، لي كونت سبوتيفاي، كيفاش كتبدا تطلع الكاباسيتي في جوجل درايف. هادشي كامل كاين ناس اللي تيبيعوا يشريو فيهم. دونك هادو هما لي تيب ديال لي ديجيتال برودكت اللي كتلقاهم وكيتباعوا بزاف. وعلاش تيكونوا رخاص؟ لان بلاص مثلا غتمشي تشري ليسونس ديال ويندوز القليله كتلقاها بواحد 80 اورو، 1000 درهم تقريبا. باش كتشريها كتلقاها في النت، كتلقاها دايره مثلا 20 30 اورو، كطيح لك رخيصه بزاف وكيكون عندك تقريبا لا ميم شوز. دابا واش عمرك هاد لي برودوي مثلا الامثله اللي عطيتك، واش عمرك فكرتي تبيعهم؟ ميمتي راه كتلقى تقريبا كلشي عنده هاد لي. كتلقى مثلا واحد غادي يحتاج مثلا باش يدير الديزاين ولا المونتاج في هاد الفيديو، كيمشي كيكراكي ادو بريمير. دونك هذاك اللي غيمشي يكراكيها باش يخدم بها ممكن يشدها ويبدا يبيعها. اولا كاع انت ما فيك، ما باغيش كاع تحفي راسك كلشي تبقى تقلب، كتمشي مثلا واحد البلايصات فين تيبيعوا هاد الديجيتال برودكت بزاف وكتشريهم ولا كتبقى تضرب شيبيهم. اولا كاين المنتديات اللي كيبيعوا فيهم هادشي، ولا كتلقاه مثلا كراك فابور ايتترا. دونك ساهل فين تلقاهم. غنوريكم فين تلقاو هادشي اون ديتاي. دونك واش عمرك فكرتي تبيع منتوج بحال هذا اللي يكون دائما تحت يدينا غير ما عارفين شنو غنديروا به؟ خليوا لي الاجوبه ديالكم في لي كومونتير، وما تنساش دير واحد اللايك لهاد الفيديو، بارطاجيه مع صاحبك الا كان مهتم بهذا البدايه. السؤال هو فين غنلقى هاد الديجيتال برودكت؟ كما قلت لكم كاين بزاف البلايص فين ممكن تلقاهم. سوا مثلا انت مثلا درتي في بالك واحد البرودكت بريسي، جو سي با، انا مثلا باغي لا سويت ادوب فوتوشوب بريمير كلشي، غتمشي تقلب على الكراك ديالها، غتيليشارجي، غتولي كتبيعو تو سامبلومون. هادشي اللي كاين. بحال هكا غدير مع منتجات واحده اخرين. فين ممكن تلقاهم؟ يعني سوا لي ريشيرش في جوجل عاديين، سوا مثلا غتمشي لعلي اكسبريس. علي اكسبريس موجودين بزاف وتما الصراحه فين ممكن تلقاو اي حاجه بغيتوها غتلقاوها تما باثمنه رخيصه. غير حاولوا تلقاو شي سيلر اللي موثوق به وعنده بزاف ديال المبيعات. هادي فيت اتونسيون، ماشي اي واحد لان مثلا قد شي واحد يشوف لا فيديو دابا وغادي ينوض مثلا حتى هو يكري سيلر اكونت في علي اكسبريس ويبدا تيبيع. ديما نشوف واحد اللي تيبيع بزاف، اللي عنده داك الريتين ستارز طالعين، يعني النجيمات طالعين بزاف، وعنده لي كومونتير بزاف. هذاك هو اللي تثقوا فيه. صراحه هذه هي لا سورس اللي ممكن سميتو تثقوا بها. كاينين دوطخ سورس، مي هذوك سي بلوس باش تبيعوا فيهم، ماشي باش تشريو منهم يعني سلعه وتعاودوا تبيعوا فيها وتربحوا فيها. هادو غنجيو من بعد ان شاء الله. سؤال اخر تطرح هو مثال ديال الديجيتال برودكت. راني ديجا عطيتكم ان اكزومبل، مي نقول لكم واحد ليكزومبل اللي شخصي انا درتو وبعتو. اللي هو كتبيع سميتو لي فولورز ولي لايكس في كل شيء، فيسبوك، انستغرام، في المهم اي سوشيال ميديا ممكن بعت فيه انا هذا. ولكن نتو باغيين نوريكم فين كنت كنشري لهذوك الفولورز لي لايكس، ممكن ديروا لا دوموند هكا نشوف واش كاين بنادم باغي يعرف ولا لا. في لي كومونتير
كتبوا لنا باغي نعرف كيفاش ندير بيع هذا البيزنس هذا، ونوريكم ديك الساعات فيديو مفصله في لو سيت بشحال كتشري اشمني كتبيع وداكشي كامل. صراحه بعت وشريت فيهم مزيان، ما كنتش كنبيع غير في النت مي حتى مع المعارف ديالي، يعني مع كنت خدام في اجونس دوكم شحال هادي كانوا عندي دي كونتاكت دي كليون تيقول لك انا باغي 10,000 ابوني طلع علي، ولكن خاصكم تعرفوا سي كو سي با دي فولوور ريال مي سي دي فيك فولوورز. يعني الا مشيتي دخلتي في الدومين الكليان ديالك خاصك تعلموا تقولوا دائما تيخصك تبقى ديما تشارجي لان كنت تشارجي 10,000 اليوم بعد 10 ايام تمشي، دائما تيخصك باش تبقى مطلع داك الفولوورز ديالك يبقاو باينين راهم بحال غير، ولكن ما تيكون لا تفاعل لا انتراكسيون لا شي حاجه، راه ما تي لايكيو ما تي كومونتيو ما والو، عاود كضطر كتقول للكليان خصك تسري لي لايك تسري لي كومونتير ايتترا. دونك بيزنس زوين الصراحه لان كتخلي ديما الكليان تبقى شاد، ماشي نورمال خصوش يتقال، ولكن تنقول لكم غير خدموا الدراري عطيو لاطاك. دونك فوالا الا كنتو مهتمين ندير لكم فيديو ان شاء الله على هذا الشيء، مي غير فرقوا لي اللايكس ولي كومونتير ولي بارطاج. دونك هذا هو المثال اللي بعت انا فيه كونكريتمون فين ممكن نبيع هاد ديجيتال برودكت. دونك كاين بزاف ديال البلايص، عندك اول وحده صراحه اللي كتجيني انتريسونط هما دوك لي سيت ديال افيتو. مثلا في فرنسا هنايا عندنا لو بونكور، يعني حاول تبقى تلقى كاع دوك لي سيت اللي في كل بلاد وبقى تحط فيه انونس من تما تبقى تجي مثلا يبقاو يجيو لك الكليون من كاع البلدان من كاع فهمتيني من المكان. المهم عندك هاد لو بونكور افيتو هادو فيهم ما يدار صراحه الله، حتى من ناحيه مثلا اللي باغي يبيع تيكري دي سيت ويب ولا كيدير ديزاين ممكن يحط انونس تما وكيجيو الكليان تيبقى يخدم له سيرفيس، كتعيط له ولا في واتساب وهذا كتفاهم معاه. صلاح الدين المنصوري ملي كنا درنا معاه فيديو راه كان كيحط لي زانونس ديالو بور لي كرياسيون سيت ويب في لو بونكور، دونك ممكن ديروها حتى نتوما. عندك اي باي، انا بعت صراحه في اي باي هاد البلانات ديال البوست ديال السوشيال ميديا، ولكن عرفتي المبيعه الاولى بلوكاو لي الكونت، عاود اضطريت بقيت كنحل واحد اخرين. كاين اللي كيبقى يسيني عليك فهمتيني. هذا هو سميتو الحاجه الوحيده اللي فيها المشكل في ايباي هي دغيا لي كونط كيطيحوا. دونك خصكم ديما تكونوا عندكم دي كونط باك اب تحلوهم اون فوا يطيح الاخر تحلوا الاخر تبيعوا فيه. دونك هذا هو المشكل الوحيد في الديجيتال برودكت الصراحه، دغيا ما تيبغيوش الناس يبيعوا في النت. عندك علي اكسبريس، دونك خاصك تكري تماك سيلر اكونت. الصراحه انا عمري درتها ولكن غادي نمشي نقلب على البروسيدور كيفاش دايره ونوريكم، مي جو بونس با غادي تكون زعما صعيبه، اي واحد ممكن يديرها. وعندك اخر اهم حاجه هي فيسبوك ماركت بليس. هذه الصراحه كنظن بان ما عرفتش الصراحه المغرب كيفاش داير عندكم القضيه. هذا راه تيتباع فيه كلشي، يعني اي حاجه بغيتي في بالك بغيتي تبيع راه ممكن تبيعها اي حاجه تما. وحاول تبقى تلقى شي حل، مثلا انت في المغرب تكري شي كونط مثلا يكون بلاصه ديال فرنسا ولا شي حاجه ولا شي واحد يعطيك باش تبقى تطلع تقدر تبوستي لي بوست في ماركت بليس ديال دوطخ بيي ديال بلدان اخرين. المهم شوف كيفاش ديرها بشي في بي ان ولا شي حاجه، انا صراحه ما عرفتش كومون سا سباس. مي ملي كنكون مثلا في المغرب كيبدا كيطلع لي ماركت بليس كيبقى يطلع لي ديال فرنسا ديال فين ساكن ديال منين كري الكونط فهمتيني، اولا واخا خاصك تبدل غير لادريس ما عرفتش صراحه كيفاش كتخدم، مي راه غتلقاو لها الحل يعني ساهله. دونك هذا مهم بزاف، ممكن تبيعوا فيه اي حاجه بغيتو. غتقولي شنو هو احسن زعما البرودكت اللي ممكن نبيع؟ شوف انت ما خسر والو، ما غتخسر حتى شي حاجه. دروب شيبي شوف دبر شوف بعد عرف البرودكت اللي غادي تشري، يعني سوا شي واحد مثلا بحال شي ديال ادوب ولا مايكروسوفت اوفيس ولا الويندوز ولا هذا. المهم شنو باغي دير، عرف مثلا ملي غادي تشري شحال غيطيح لك، بقى تحط دي بوست دي زانونس بارتو. منين تجيك بعتي شي حاجه خذ الفلوس وعاود شري بهم واحد فهمتيني. يعني ممكن تبدا بكل شيء بضرب كل شيء تشوف اللي كيتباع لك اكثر، وديك الساعات ممكن تبقى تطلق الادز في انستغرام ولا هذا. المهم هادشي جينيرالمون تيخدم غير بالبوش اوري، واحد كيسري من هنا تيقول صاحب راه من عند هذا وكتبقى غاديه. سورتو في التعامل السيرفيس دائما تيخصو يكون تعامل مزيان ويكون داكشي بروفيسيونيل. وحاول تدخل علي اكسبريس شوف لابارتي ديال ديجيتال برودكت راه غتلقى بزاف. راه سورتو مثلا هنا في فرنسا عندكم في اوروبا تيبغيو ديك لي كونت سبوتيفاي لي كونت نيتفليكس وهادو ما عادش يطيحوا غادي. مثلا غير كونت نيتفليكس بريميوم تيطيح 15 اورو للشهر، ضربوه في 12 شهر هي تقريبا واحد 170 اورو تقريبا. دونك كتلقى في نتفليكس في علي اكسبريس راه داير عام داير بشي 20 اورو 30 اورو. يعني شوف لا ديفيرونس اللي ممكن تربح فيها وتا الكليانت يكون رابح. قبل ما نساليو لا فيديو كنت باغي نوريكم واحد البلان. شوفوا شنو جاني، كارت باي بال عاد خرجوها، ما عرفتش صراحه واش حتى نتوما بانت لكم ولا لا، مي تري انتريسون هاد اللعيبه هادي. الا كنت عندكم كتبوها لي في لي كومونتير، سينو طلبوا مني نعاود ندير لكم فيديو نوريكم كيفاش ديروا طلبوها. راه ساهله بزاف وكتنفع، ممكن تخلص بها في كلشي، يعني في لي سوبر مارشي تخرج بها الفلوس في الكيشي اوتوماتيك كلشي. هذه زوينه بزاف. دونك هذا ما كان. نتمنى تكون لا فيديو عجبتكم، ما تنساوش تابوناو وتلايكيو وتبارطاجيو مع الناس ديالكم. ما نطولش عليكم، نشوفكم في لا فيديو بروشين ان شاء الله.
just assumed I'd play the part of keeping you in the right direction. No matter how your confidence may fall,